الكتب اللي غادي تجي ان شاء الله في شتنبر 2023. مازال ما عندناش لا علم واش كاين فيها زيادة ولا لا. بالنسبة لنا حنا كحرفيين راه ما كاين لا زيادة لا والو. الحاجة الوحيدة اللي كاينه هي دوك الناس اللي متطفلين موسميين كما تنقولوا حنايا، هما اللي ينشروا الاشاعات ديال راه كاين الزيادة هنا وكاين الزيادة في هذه الكتب، كاين الزيادة في هذه الكتب. ما يخص الزيادة في الاثمنه ديال الكتب الوزاريه، ربما هو كما يقول انه هناك كلام يروج وما يخص ان راه غتكون زيادات، اللي حتى الساعة مازال ما عرفناش واش كاينه زيادات ولا ما كاين زيادات. ما يخص ان البضاعة اللي توصلنا بها حاليا يعني لا تغيير في الاثمنه، الثمن ديال الموسم اللي فات هو الثمن ديال هذا الموسم. وفيما يخص ان ما تبقى من الكتب اللي ماجيه، مازال ما عرفناش واش غتكون فيها شي زيادة ولا ما غتكونش فيها شي زياده. لحد الساعة ما كاينش شي خبر مؤكد فيما يخص الزيادة او نقصان، يعني كيبقى الثمن هو هو، لا ما تبدل ما والو. هذا اللي كنبغيو نفندو، ان الاشاعات اللي كتروج ربما الناس كتروجوها، ربما الناس اللي كتخدم هكا كما كنقولوا المتطفلين على الميدان، الله يهديهم، ان ربما كيكون عندهم شي مخزون انه شايط عليهم العام اللي فات وكيبغيو يزيدوا شي شوية في الفائدة ديال الربح، هكاك تيقولوا. لا ما نعرف، لا انا غير تنقول على الله، ولكن هذه الاغلبيه ديال الظن انهم خاصهم يزيدوا شي شوية في الفائدة نظرا للزيادات اللي كاينه. كما كنعرفوا ان الزيادة دابا ولات عاده، اللي مشي عنده شي يقول لك راه كاينه الزياده، راه كلشي تزاد، الماء تزاد، الضو تزاد. لهذا حتى الكتاب، حتى مالين الكتوبه غادي يقولوا راه الكتاب تزاد. الكتاب راه كيكون مطبوع الثمن ديالو. هنا كنديروا الفرق ما بين، كنديروا هذا المقارنة ما بين العام اللي فات وهذا العام، يعني لحد الساعة السلعة اللي توصلنا بها راه ما كاينش شي زياده. وهنا كنفندوا الاشاعات اللي كاينه لحد الساعه، لحد حديثنا لحد اليوم. اما فيما يخص الغد او ما هذا، ربما تبان الرؤية اللي غادي تبان الى ابتداء من 20 25 حتى 30 شهر 8، انطلاقا من الدخول المدرسي ان شاء الله، وعاد يبان واش كاين شي زيادة ولا ما كاينش شي زياده. اما لحد الساعة راه ما كاين والو. بالمناسبة بغينا نهضروا على القضية ديال توفر الكتب الوزارية في سميتو. دابا لحد الان كاين نقص في الكتب الوزاريه، بحيث ان الاباء كيجيو كيجيبوا les listes على اساس باش يتقداو قبل العطله، ولكن كاين نقص حاد في الكتب الوزاريه. فيما يخص الاثمنه اللي كيروج دابا في سميتو بان كاين زيادات، ما كاين حتى زيادة دابا، ما لاحظنا حتى زيادة في هذه الكتب اللي هما متوفرة لحد الان. كل عام les parents يواجهوا نفس المشاكل ديال التواجد ديال الكتب المدرسية من فوقيتها، حيث ان الاباء كيديروا ديما كيخصوا ال budget ديال la rentrée scolaire. ما كاينش شي حاجة اللي هي officielle بان الثمنات غيزيدوا، حيث ان الطبعات الجديدة اللي غيقراو بها التلاميذ في هذه السنة هذه ما فيهاش حتى زياده. كاين فئات، ولكن الفئة العريضة كيبغيو يوجدوا الكتوبه قبل ما يخرجوا العطله، حيت كما قلت لك بنادم دابا كيوجد ال budget ديال.